السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم عندنا في فيديو جديد، ومرحبا بكم عندنا في المحل ديال ازو كوميرسيال. في هذا الفيديو الجديد غادي نوريكم بزاف ما يتشاف وبزاف ما يدار. بقاو معنا حتى الاخر، تبعوا معنا، واللي ما مشاركش في القناه يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصل الجديد، ونخليكم مع المقطع. مرحبا بكم عندنا في اواني ازو كوميرسيال. مرحبا بكم عندنا. كيف ما كتشوفوا سليعه نقيه ودايرين فيها ال solde، هادشي كامل ديال ال solde. الا بغيتو شي حاجه مرحبا بكم عندنا، راه كاينه طلع ما يتشاف، كاينه شي حاجه واعره، شي موديلات جداد، كاينه موديلات فيهم ال solde، كاين كلشي. مرحبا بكم. المهم نخليكم مع الفيديو. كيف ما كتشوفوا كاين كيسان ديال لاف، كاين luminaire، كاين كلشي، جميع الكيسان كاينين. وكاينه القطاره ديال القهوه، كاينه الموديلات، الاحجام، الشكالات، كلشي كاين موجود. الا بغيتو ال inox، الالومنيوم، الجرانيت، كلشي كاين. بغيتو مضلع ال simple، كلشي كاين. مرحبا بكم. كاين عاوتاني هاد ال moule ديال الدجاج، هذا واعر خطير، هاد ال moule ديال الدجاج زوين على جوج. ندوزو عاوتاني للطرموسات. هاد الطرموسات ديال لاماكوم راه كيمشيو جوج كبار، عوض واحد صغير وواحد كبير، كيمشيو جوج كبار، كاين في الكحل كاين في البياض، على حساب اللي بغيتو نتوما. المهم كيف ما كتشوفوا الطرموسات هنايا، هادو كاملين هنا طرموسات، كلشي فيه ال solde. بغيتو عاوتاني هادو ديال البريردات، هادو راه كاينين حتى هما فيهم الطايات. الطرموسات هادو كيتمشاو لواحد، كاين فيهم ديال ليطرو، كاين فيهم ديال نص يطرو، كاين فيهم على حسب يطرو 200، راه كاين كلشي. هادو فيهم جميع الاحجام، هادو فيهم شي 4 الاحجام تقريبا. المهم مرحبا بكم عندنا عاوتاني. هنا ال solde ديال الكاس كيف ما كتشوفوا، ها هو الكاس. وإلا بغيتو الاثمنه اقولوها لي في التعليقات، نحط لكم الاثمنه في الفيديو الجاي، ندير لكم فيديو خاص كامل فيه الاثمنه كامله ديال ال solde. ندوزو معكم عاوتاني لهاد العصاره ديال الليمون ديال مولينيكس، هادي اللي كدير 500 درهم، عصاره هائله، هادي واعره. الا بغيتوها مرحبا بكم عندنا في اواني ازو كوميرسيال. هنا هذا الفيديو ديال البيرو اللي بزاف منكم كيسولونا عليه، هو دابا راه كاين عندنا موجود هاد الساحه. مرحبا بكم. وندوزو معكم البراد ديال 100 درهم، هذا كاين 110 درهم فيه يطرو 200، وكاين عاوتاني هذا 120 درهم فيه يطرو 600، وكاين هذا ديال 2 يطرو كيدير 130 درهم. المهم في هذا الاحجام كامله، وكاين برارد اخرين عاوتاني فيهم ال solde عاوتاني. المهم مرحبا بكم، تشوفوا معنا ال solde. عاوتاني كاين ال batteur 150 درهم ديال لاماكوم، عصارة ليمون ألمنيوم عادية 60 درهم، وكاين هذا تا هو 130 درهم. المهم العصاره ديال الليمون électrique حتى هي راه كاينه، كلشي كاين مرحبا. هذه 450 درهم هاد العصاره ديال الليمون، هذه خطيرة. وكاينه وحده زايدة عليها عاوتاني كدير كيف ما كتشوفوا معايا، ها هي هذه كدير 600 درهم، وشي حاجة زوينة هذه، كاس دجاج فيها طبعا. ندوزو معاكم هنايا تشوفوا دويره خفيفة في المحل، تشوفوا نتوما ال solde وتفرجوا معنا. ولا عجباتو شي حاجة راه كيديروا حتى livraison. المهم ديك الساعة راه نخلي لكم النمرة، كيديروا حتى livraison الا بغيتو شي حاجة كنتو فشي بلاصة بعيدة راه يصيفطوها لكم. هذا كيدير 130 درهم هاد البراد يطرو 200، هذا simple. والماكينه ديال الرزيزه رمضان جاي راه كاينه عندنا تاي بكمية تبارك الله ما شاء الله. ندوزو معكم لهادي، هادي راه منها بانيني منها مقلة، شفتها منها شوايه. هادي تا هي ديال les quiches كيف ما كتشوفوا معايا. هاد البانينيات هنايا هادو زوينين، هادو تا هما كبار. كاينه حتى ديال اللي فيها ال pièces كيتبدل، مثلا كيكونوا فيها 7 القطع كيتبدلوا او لا 3 القطع على حسب. راه كاينه عندنا حتى هي. وكاين عندنا هادو هاد الطحانات ديال العطريه. وكاين هاد ال hachoir هذا راه كيدير 200 درهم. هاد ال hachoir زوينة ديال لاماكوم. ندوز معكم الهاشوارات اشكالات اخرين عاوتاني. كاين ديال 5 يطرو، كاين ديال 3 يطرو، كاين ديال 2 على حسب نتوما اشنو بغيتو. ندوز معكم بعدا بهادي، ها هي ندوز معكم بهادي باش تشوفوا الشكل ديالها حتى هي. هذه كبيرة شفتوها. المهم ها هي اللي قلت لكم، هذه ديال هاد ديال الرزيزه. هاد الماكينة ديال الرزيزه كما كتشوفوها هي كاينه عندنا موجودة كمية تبارك الله ما شاء الله. وكاين عاوتاني هاد المولات على 4، هادو زوينين عاد جاو حتى هما فيهم ال solde الا بغيتوهم. كاين مقيلات كرانيت على 3، ها هي 200 درهم. هادي كرانيت كيف ما كتشوفوا معايا، ها نتوما كيبان لكم. كاين حتى الكاسرونات ديالهم نفس الثمن حتى هما يا كرانيت. المهم نخليكم على الفيديو باش تشوفوا هاد المول هذا بلا ما نحتاج، راه 60 درهم معروف، 130 درهم هادو المقيله، هادو كرانيت تما. والطرموسات هادو 140 درهم، موديل جديد موديل زوين. والسخونيه راه كيشدو السخونيه مزيان. كاين هادو غير 130 درهم، هادو الشكل هذا غير 130 درهم، هذا تا هو 130 درهم كيف ما كتشوفوا معايا 130 درهم. هاد الزواقه حتى هي الله جات جديدة، هاد اللون هاد ال couleur هذا ديال اليت تا هو 130 درهم. هاد الزواق بدل وصافي. المهم هادو راه كيشدو سخونيه مزيان. وندوزو معاكم ال bonbonnière، هادي شفتوها حتى هي فيها ال solde 60 درهم، 60 درهم هادو فيهم ال solde هادو كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الكيسان هادو راه بلا غطا، هما كيتباعو هكذا كيف ما كتشوفوا ديال الماء العصير على حسب. هادو تا هما جداد، هما كيف ما كتشوفوا. هاد الفراقه كتجي زوينة هادي في الطبلة. المهم كاين عاوتاني هاد البريصه ديال لاماكوم حتى هي زوينة، يلا عمر ليها الدار. كلشي فيه ال solde، كلشي كاين عندنا هنا فيه ال solde. المهم ديك الساعات انا ما نقدرش نوصف لكم كلشي، المهم تجيو نتوما وشوفوا بعينيكم وشوفوا الهوته اللي كاينه. المهم مرحبا بكم. كاينه هذه عاوتاني كدير 40 درهم، الماء العصير حتى هي كلشي. كاين عاوتاني هاد المقله هادي خطيرة، هاد المقله هادي دايرة 180 درهم. المهم كيما كتشوفوا هادي راه غير بالبوطه ماشي بالضو، فيها بغيتي تخدمها friteuse بغيتي تخدمها مقلة كيف ما بغيتي. كاين هاد الكاس هذا عاوتاني دايرين ليه ال solde حتى هويا. المهم تجيو نتوما وغتشوفوا كلشي بعينيكم، راه المحل فيه الفوق فيه التحت وفيه حتى السده وفيه la cave، فيه السده وفيه la cave. المهم اللي اللي بغيتوها راه موجودة عندنا في محلات ازو كوميرسيال. كاين هاد العصاره هادي 120 درهم. المهم الا بغيتو شي فيديو فيه الاثمنه كاملة وبغيتو النمرة ديال التليفون باش تخدموا، مثلا بغيتو ال livraison، راه كلشي موجود. اكتبوا لي في التعليقات، نخلي لكم هادشي كامل في الفيديو الجاي. المهم بغيت هاد الفيديو هذا تبان كومونتيرات، والحاضر يبلغ الغيب، ومرحبا بكم عندنا. انت كاين هادو ديال العطريه، هادو راه زوينين، هادو ديروا فيهم التسلو، راه ما كي الا خدمتوهم في السلو راه مزيانين، حتى هما كيطحنوا مزيان. بغيتيهم للدار هادو راه مزيانين. كاينين هاد التشكيلات الطايات كلشي كاين 350، كاين 300 على حسب الحجم ديالها. هادي راه كيخدموا بها العطاره، كيخدموا بها كيطحنوا بها وكطحن مزيان. ندوزو هنا لهاد العطاريه، ها هي شفتوها العطاريه عود، هاي اللي كيسولوا عليها بزاف ديال الناس، كتعطي ديكور زوين في الكوزينة. كاين عاوتاني هاد البانيني 130 درهم. كاين عاوتاني هاد ال réchaud كيدير 100 درهم. هاد ال réchaud هذا تا هو زوين كيدير 100 درهم كيصبر. كاين العطاريه عاوتاني هادي اللي كدور 100 درهم. المهم انا دابا ندوزكم غير دويزه خفيفة. aspirateur هادي كدير 280 درهم، اللي بغاها مرحبا. المحل في الحاج فاتح ازو كوميرسيال، في الحاج فاتح بالقرب من المسجد اللي كاين في الحاج فاتح. مرحبا. المهم اللي وصل تما يسولهم على المحل راه غيوريوه ليه. المحل اللي فيه la cave وفيه السده، راه كاين غير واحد اللي كاين تما en face مع سناك هالينو. المهم كاين هاد ال hachoir ديال 2 يطرو دايرة 130 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا، راه نخليو ليه النمرة في التعليقات، كتبوا لي في التعليقات اللي بغى شي حاجة كتب لي في التعليقات، نخلي ليه النمرة ديال المحل. واللي بغى شي حاجة ما عليه غير يتصل، نصيفطوا ليه livraison الا كان بعيد، مثلا في جميع انحاء المغرب. في المغرب ما يجينيش شي واحد تاني في شي بلاصة بعيدة، في شي دولة بعيدة مثلا في المغرب مرحبا. كاين هاد المقراج هذا 160 درهم ال solde، هذا غير solde، هذا 100 درهم. هاد الموديل هذا تا هو. كاين الالوان، كاين اشكال، كاين عاوتاني هاد الترموس رخامه فيها الابيض فيها الكحل على حساب اللي بغيتو. 100 درهم كدير. هادوك الترموسات الاولين 130 درهم، هادو ديال اليت تا هما كيديروا 100 درهم. هاد الشكل هذا بالنسبة للحرارة كيشدوا الحرارة 24 ساعة، شي حاجة زوينة وشي حاجة مشكورة وعلى حسابي، وكيعطيو فيها. كاين عاوتاني هادي الا بغيتوها، هادي زوينة هاد المقيله هادي كرانيت ما كتلصقش. المهم كيف ما كتشوفوها هما اللوينات، كاين فيهم الابيض كاين فيهم الكحل. ها هو الكحل ديالهم، ها هو الابيض، وها لاماكم كيف ما شفتوا في الاول. هادي 120 درهم، هادي فيها جوج، واحد صغير واحد كبير، الاخرى اللي شفتو واحد كبير جوج كبار. كاين هاد ال friteuse 700 درهم كدير السيطرو، شي حاجة زوينة مشكورة وبعنا فيها، ماشي عاد غنبيعو فيها، واللي داها كتخرج ليه مزيانه. وكاينه هاد العصاره ديال الليمون، hachoir فيها كلشي. هاد ال friteuse كدير 1000 درهم ديال كيتشن لاب، هادي مشكورة 5 يطرو، هادي فيها 5 يطرو. كاين عندنا les tailles ديالها 10 يطرو، كاين 12 يطرو على حسب اللي بغيتو، 3.5 حتى هي كاينه. وعاوتاني ال aspirateur عوض 260 درهم دايرين ليها حنا غير 240 درهم. ال aspirateur راهي موجودة كمية تبارك الله ما شاء الله هائلة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتعجبكم السلعة، وان شاء الله تجيو تقداو من عندنا، والله يجيبكم على خير، والله يجيبكم في الف صحة وعلى خير. كيف ما كتشوفوا معنا ها هو كيف ما كتشوفوا هذه هي السده ديال المحل الفوقاني، ها هي كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله سليعه نقية ما شاء الله. كنتمنى تعجبكم ومرحبا بكم عاوتاني من جديد. او هذا ديال هاد المقيله هادي، ها هي كيف ما كتشوفوا معايا هاد المقيله هادي غير بالبوطه ماشي بالضو، هادي كرانيت وشي حاجة زوينة ما كتلصقش. المهم ندوزو عاوتاني للبواطه ديال الدراري الصغار. كاين هاد البواطه ديال الدراري الصغار كيف ما كتشوفوا، هادي بديع وكتسد مزيان، هادي كتانسبيري كتسد مزيان. كاينه هادي ديال الدراري الصغار حتى هي، ها هي مقسمة كيف ما كتشوفوا معايا، هادي 360 18 درهم. كاين عاوتاني هاد الموديل هذا تبارك الله راه بزاف ديال البواطات الاشكال. كاين هذا على 4 كدير 18 درهم حتى هي، ها هي كيف ما كتشوفوا معايا. كاينه هادي ديال القطوط، وكاينه هاد الشكل هذا اللي فيه هاد الرسومات هادو مربع carré. كاين هاد الموديل عاوتاني هذا يلاه جبناه جديد، هذا كيف ما كتشوفوا معنا ها هو الشكل ديالو تا هو مقسم فيه المعالق الفرشيط المسائل ديالو كامل. هذا تا هو 18 درهم، تا هو 360، هذا غير ب 300 كيف ما كتشوفوا مقسم وكيتقسم على جوج كيف ما كتشوفوا. يعني هذا style تا هو جديد، هذا تا هو 300 ريال كيدير. هذا ديال الله عاد جات الصباح كيف ما كتشوفوا معنا، غير هي مقسمة المعلقة ديالها والفرشيط حتى هي كيف ما كتشوفوا. هادشي ديال الوليدات الصغار، هذا تا هو رمضان جاي على الابواب ان شاء الله، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر. كيف ما كتشوفوا 15 درهم حتى هي مقسمين بنفس الشكل. كاين هذه حتى هي موديل جديد كيف ما كتشوفوا معنا، هذه المعلقة ديالها فيها الفرشيط، يعني بجوجهم في ملعقة واحدة، في معلقه واحدة بجوج، حتى هي مقسمة كيف ما كتشوفوا معنا. عاوتاني الالوان راه كاين الالوان، كاين شكيلات، كاين كلشي، كاين فيها الابيض حتى هو، حتى الصورة راه هي كتختلف. الى شفتوا معايا 15 درهم ها هي ديال البنيتات اللي بغا البنيتات تاعهم نبرعوهم، اللي عنده شي وليد ولا بنيه الله يخليهم ليه. وهذه حتى هي هذه 30 درهم كدير مقسمة حتى هي وكبيره شوية على الاخرين. هذه حتى هي نفس ال système، حتى هي فيها fourchette والملعقه حتى هي fixées في وحده كيف ما كتشوفوا معنا. فيها ديال الاولاد وديال البنات، نبرعوا الدراري والدريريات بجوج. هذه فيها القرعة ديالها كيف ما كتشوفوا معنا، هذه بواطه فيها القرعة بحال هكذا وكتهز بحال المحفظة الصغيرة، بحال هادشي محفظة في يدو كيف ما كتشوفوا. كاينه هذه مقسومة على جوج séparée، وعندها في الوسط ديالها واحد séparation، يعني كتحكمي فيه انت تديريه على حساب اللي عندك فيها ال quantité. المهم هذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. عاوتاني كاين هاد البواطات اللي مقسمين في طبقه واحدة كيف ما كتشوفوا معنا. هادو كاينه ديال 10 درهم، كاينه ديال 260 على حسب، وكاينه هادي خطيرة، هاد البواطه هادي خطيرة، هادي عندها السيليكون كتسد به، يعني une fois كدورها لهاد الجهة كتسد، كدورها للجهة الاخرى كتحل كما كتشوفوا. انا غنجرب لكم دابا، هي تسدات، انا غندورها هي تحلات دابا كيف ما كتشوفوا. هادي خطيرة هاد البواطه هادي، اللي بغاها زوينة هادي. وكاينه هادي عاوتاني، هادي 260 كدير 13 درهم. كيف ما كتشوفوا معنا هادي على 3 دايرة 30 درهم، وهادي على 4. كما كتشوفوا معنا. ها هي كدير 40 على 3، حتى هي كدير 40 درهم، عفوا حتى هي على 3 كدير 40 درهم. وكاينه هادي ها هي 8 دراهم، وها الكبيرة ديالها هادي عالية وهاديك قصيرة، يعني فيها جوج موديلات. نتوما تشوفوا الموديل اللي بغيتو. كما كتشوفوا معايا هادي 10 دراهم وهادي 13 درهم. وكاين هاد الموديل هاد الاخر هذا ب 8 دراهم. هذا كما كتشوفوا معايا هادو ديال تركيا، هاد البواطات كاملين ديال تركيا. اللي بغات شي حاجة مرحبا، المحل حلو جميع ايام الاسبوع كنحلوهم. المهم اللي بغى شي حاجة كيف ما كنقول لكم اكتب لي في التعليقات باش نحط لكم النمرة ديال المحل. واللي بغى الاثمنه الفيديو الجاي نحط لكم الاثمنه كاملين. ومرحبا بكم عاوتاني عندنا في محلات اواني ازو كوميرسيال. ونذكر عاوتاني اللي بغى livraison راه كاين عندنا livraison حتى هي. اللي بغى شي حاجة وكان شي بلاصة بعيدة ما عليه غير يتصل ويعطينا العنوان ديالو. المهم يتفاهم مع الدراري، راه كاينه l'équipe ديالنا اللي كتكلف بهاد الطلبات هادو. المهم واللي كانت عنده الامكانيات يجي، من الاحسن ليه يجي يشوف ويتمتع مع راساتو، عطا الله ما يتشاف. كاينه هادي 20 درهم دايرة هاد الجراره ديال الشباكيه. وعاوتاني القراعي، ما نساوش القراعي ديال الماء الوليدات الصغار. كيف ما كتشوفوا معنا هاد القرعة هادي دايرة 18 درهم 360. هادي الوليدات الصغار كبار كلشي خدام عليه. كاينه عاوتاني القرعة ديال la paille، ها هي فين هي. كاينه هادي الحليب مثلا ديال فيها حليب مع العصير اللي بغيتي راه ديرو تما. المهم هاي كدير 260. كاينه هادي ديال les pailles، ها هي شفتوها، هادي دايرة 13 درهم. كيف ما كتشوفوا معنا كاين هادي راه ديال الزاج مغلفه بالبلاستيك كيف ما غنوريكم دابا، دايرة حتى هي 18 درهم. ها هي فين هي، هادي راه زاج من الداخل. وكاينه عاوتاني هادي حتى هي دايرة 13 درهم، هادي بحال هكذا حتى هي زاج 13 درهم. كاينه هادي بالغشه ديالها، هادي راه معروفة 18 درهم كدير كبيرة، والصغيرة ديالها 15 درهم. كاين هاد الغراف الكاس، ها هو هذا راه filetage ما كيسيل ما والو، كيدير 20 درهم بالمعلقه ديالو. كاين القرعة ديال البلاستيك كيف ما كتشوفوا هذه 13 درهم الاغلبية. وكاين عندنا هاد القرعة خطيرة يلا عاد جات، هادي راه غير صغيرة، هادي غير صغيرة تقريبا فيها شي 15 سنتيم تقريبا. هادي زوينة على حساب الوليدات الصغيورين اللي كيخرجوا مثلا تخرجوهم معاكم. كاينه هادي كدير 15 درهم، هادو 300 ريال ب les pailles ديالهم. ها هي كيف ما غنوريكم دابا، ها هي كيف ما غتشوفوا معايا هادي ب les pailles كدير 15 درهم. كاين عاوتاني هادي ديال ال inox كدير 30 درهم. هادي ها هي حتى هي، هادي ما فيهاش les pailles، هادي بحال هاد الديكور، هادي كيفاش دايرة فاش ديك les pailles silicone، فيها غير des pailles plastique. كيف ما كتشوفوا معنا تبارك الله سليعه مازال. وكاين عاوتاني هاد البوطات ديال les pâtes عاد جاو الصباح، هادو خطيرين هادو. هادي فيها يطرو و500، ها هي كما كتشوفوا 15 درهم كدير. les pâtes اللي بغيتو اتاي كلشي دار فيهم، هادو ديكور واعر كيعطي منظر زوين في الكوزينة. هادي كيف ما كتشوفوا معايا 18 درهم، ها هي كيف ما شفتوا معايا. كاين عاوتاني الكبيرة، هذيك ال moyenne، هذه الكبيرة، هذه الكبيرة اللي جات عندنا فيهم 23 درهم، 2 يطرو و500. هادي كيف ما كتشوفوا معنا. وإلا عجبكم الفيديو راه كاين les nappes، هذا la cape هنايا، وكاينه هذه البواطه ديال كلينيكس ها هي كدير 23 درهم. هاد البواطه ديال كلينيكس كيف ما كتشوفوا معنا. الى عجبكم شي حاجة مرحبا بكم. نعاود نذكركم اللي ما مابونيش في la chaîne يتابونا معنا. الى بقيتي حتى لهنا مرحبا، كنشكركم على المتابعة ديالكم ومرحبا بكم عندنا، وتهلاو الفيديو الجاي ان شاء الله.